السلام عليكم، مرحبا بكم كوكوتيك في هذه المراجعة ديال les promos ولا les العروض ديال كازيون الاسبوع المقبل ان شاء الله. في البداية عندنا هاد ال combiné ديال سامسونج اللي كنا قدمناه في العروض ديال مرجان، جابتونا صراحة كازيون بواحد الثمن زوين بزاف، 5400 درهم، في حين سامسونج في le site ديالها في المغرب ولا في مرجان دايرينو ب 6000 درهم، واحد الفرق تقريبا ديال 600 درهم. صراحة ما عندنا ما نقولوا على كازيون، منافسه صراحة في السوق المغربي. نعاودوا ثاني les caractéristiques ensemble باش الناس اللي ما شافوش la vidéo ديال مرجان يشوفوا ثاني les caractéristiques اللي كيجيبهم هاد. Alors بالنسبة لل volume total brut 355، والنت اللي كاين لداخل ما بين ال congélateur وال réfrigérateur راه فيه 340 لتر. فيه ال moteur digital inverter كيقتصد الطاقة وكيصبر بزاف، وفيه 10 سنين ديال ال garantie. Type de froid قلنا له frost ventilé، كيدير الصقيع ولا ثلج. Les portes ديالو بجوج كيكونوا réversibles، يعني كديرهم على اليمين وعلى اليسار على حسب الرغبه. كيدير واحد الصوت الا كان شي باب من هاد الجوج هادو مفتوح. Niveau sonore 37 ديسيبل، يعني سكوتيه بزاف، ما كديرش كاع صداع. Classe énergétique A+، واحد 300 واحد 300 كيلووات في العام، même pas واحد 2500 درهم تقريبا في العام. Classe énergétique SNT، افضل ما كاين في les classes. Classe climatique SNT، افضل ما كاين في les classes climatiques. عندنا واحد ال range كبير من 10 حتى تقريبا حتى 40 ولا كدا 40 درجه، يعني اللي كتصبر فيها هاد النوع ديال الاجهزة اللي فيهم هاد ال classe climatique. Consommation énergétique قلناها 300 في العام. الغاز ديالها R600a. Le type ديال les clayettes في دوك الرفوفه اللي لداخل بالنسبة لل congélateur من الزجاج، verre trempé، كيكون très dur، كيصبر و تيهز نتخن مزيان. L'éclairage اللي فيها الداخل en LED. Nombre de clayettes فيها اربعة الفوق ال réfrigérateur. بالنسبة لل congélateur فيه ثلاثة ديال الرفوفه، ثلاثة ديال المجوره لتحت. Les dimensions ديال هذا ال combiné هذا، في العرض ديالو 59.5 سنتيمتر، 65.8 سنتيمتر في الطول، وفيه الطول الارتفاع ديالو المترو 85.3 سنتيمتر. كيجي بهذا اللون ال gris هذا و la marque bien sûr سامسونج. كما قلنا راه نفس la référence اللي كاينه عند مرجان، كتباع ب 6000 درهم. كيجينا هذا ال congélateur horizontal ديال جولدن ستار، فيه 58 سنتيمتر في الطول و 57 في العرض، والارتفاع ديالو 84 سنتيمتر، فيه 140 لترو. Niveau ديال الصداع 42 ديسيبل، مقبوله. 191 كيلو وات في العام، ما تياكلش بزاف، économique. الثمن ديالو 1400 درهم. L'intérieur en plastique blanc، يعني في الداخل ديالو، هذه avantage زوينه، احسن من هذوك اللي فيهم الالومنيوم اللي تيعطيو الريحة مع الوقت اللي تيتقبوا. فيه ال garantie ديال عام بالنسبة le service après-vente ديال جولد ستار. كاينه هاد la planche électrique اللي فيها 90 سنتيمتر في الطول وفيها 22 سنتيمتر، اللي كنا درنا واحد ال review ديال ختها في دوتشمان في القناه. اللي ما تفرجش في la vidéo يمشي يشوف الخصائص وكيفاش كتجي وكيف طريقه الاستعمال ديال هاد les planches هادو ونقط القوة ونقط الضعف اللي فيهم. بالنسبة la puissance ديال هادي 1800 1800 واط، فيها كما قلنا 90 على 22، من شركة كنز. عندنا هاد الباربيكيو هادي ديال charbon ديال الفاخر. Les dimensions ديالها 43 سنتيمتر في الطول، 22 29 في العرض و 23 سنتيمتر في الارتفاع ديالها. الثمن ديالها 100 درهم. كاين هاد شوية هادي من البلاطو ديالها كله من l'acier inoxydable من شركة كنز، كتجي فيها bouton on off، اذا ما فيهاش ترموستا، اللي يعني réglable، كتحدد انت في درجه الحراره. La puissance ديالها 2250 واط. كيجي مع هاد الشويه هادي وهاد les fourches هادو اللي العدد ديالهم 6. بالنسبة للثمن ديالها 130 درهم. كاينه هاد الشوايه هادي دايرة 20 درهم. كاين هاد les bâtonnets هادو ديال الخشب، 100 بياسه ديال 30 سنتيمتر، الثمن ديالو 5 درهم. كاين هاد les brochettes ديال l'inox spirale من الفوق، 12 بياسه ديال هادو ديال شركة كنز، الثمن ديالهم 30. كاين هاد الصواني هادو، هادي اللي 25 في ال diamètre ديالها دايرة 50 درهم، وهادي اللي فيها 17 سنتيمتر دايرة 40 درهم. كاين هاد les plateaux هادو، هاد الصينيات هادي ديال 42 سنتيمتر في الطول دايرة 15 درهم، وهذه ديال 47 سنتيمتر دايرة 20 درهم. كاين هاد l'ensemble ديال هاد les plateaux miroir اللي فيهم المراية الوسط، الثمن ديالهم 160 درهم. كاين هاد البراد ديال l'inox اللي la capacité ديالو 2 لترو من ديال كنز، والثمن ديالو 80 درهم. كاين هاد الصينية هادي ovale، فيها في هاد ال diagonale هادي فيها 53، وهنايا في هاد الاخرى فيها 39 سنتيمتر. الثمن ديالها من l'inox والثمن ديالها 90. كاينه هاد ال plateau doré هادي circulaire، ال diamètre ديالها 40 سنتيمتر. الثمن ديالها 230 درهم. كاين هاد ال lot ديال الكيسان ديال كنز 12 pièce، الثمن ديالهم 90 درهم. كاين هاد الصحون ديال التقديم كيجيو بزاف ديال les modèles، اخت ماستر بالنسبة لل brand ديالهم. كاين هذا اللي circulaire كيجي ب 30 سنتيمتر، وكاين هذا اللي كيجي rectangulaire، الطول ديالو فيه 36 سنتيمتر وفي العرض ديالو 24 سنتيمتر. الثمن ديال كل واحد فيهم 85 درهم. كاين هاد les bols هادو فيهم 11 كل 12 سنتيمتر، كيجيو 6 ديال les pièces، 70 درهم. كاين هاد الطباصل هادو ديال الفخار، هاد الكبير هذا فيه 45 سنتيمتر داير 60 درهم، وكاين هاد الصغير هذا داير 30 درهم فيه 36 سنتيمتر في ال diamètre. كاين هاد ال mug ديال l'inox وفيها la paille ديالها حتى هي من l'inox، 680 600 مليلتر، بونومي بالنسبة لل brand، و60 درهم الثمن ديالها. كاين هاد les bonbonnières، هادي ديال 17 سنتيمتر وهادي 18 سنتيمتر، كل وحده دايرة 50 درهم. كاين هاد les boîtes هادو، كاينه ديال 130 سنتيلتر دايرة 8 دراهم بال couvercle ديالها، وكاينه هادي ديال 180 سنتيلتر دايرة 9 دراهم ونص. كاينه هادي الكبيرة كاع فيها 288 سنتيلتر دايرة 14 درهم. كاين هاد le service ménager اللي فيه الفراش والمعالق والمواس، في 24 pièce مع la valise ديالهم، الثمن ديالها 180 درهم. كاين هاد la nappe هادي les dimensions ديالها 137 على 180 سنتيمتر، الثمن ديالها 9 دراهم. كاين هاد الغطاء هذا اللي فيه 30 سنتيمتر في ال diamètre، الثمن ديالو 15 درهم. كاين هاد ال vase هذا الكبير اللي فيه 11 سنتيمتر في ال diamètre و 23 سنتيمتر في la hauteur ديالو، هذا داير 70، هذا داير 70 درهم، فيه بزاف les couleurs. كاين هاد المبخره هادي فيها 20 20 سنتيمتر ارتفاع و 9 سنتيمتر في ال diamètre، دايرة 40 درهم. كاين هاد la chaise هادي pliable ديال الخرجات، 50 في العرض وفي الطول، وبالنسبة للارتفاع ديالها 80 سنتيمتر، كتجي بال sac ديالها، دايرة 100 درهم، 110 درهم. كاين هاد ال glacière هادي ديال اطلس 120 لتر، فيها بزاف les couleurs ودايره 160 درهم، صراحة ثمن مزيان. كاين هاد البريكه هادي شاليمو دايرة 13 درهم. كاين هاد ال sac هذا isotherme، الثمن ديالو 90 درهم، les dimensions ديالو 36 في الطول، 21 في العرض، والارتفاع ديالو فيه 38 سنتيمتر، وفيه الالوان، la capacité ديالو 28 لتر. كاين هاد la tente هادي de camping فيها 2 متر في الطول وفي العرض، بالنسبة للارتفاع ديالها 145 سنتيمتر، ديال 4 الناس، divers modèles، والثمن ديالها 150 درهم. صراحة ثمن مزيان مقارنة مع داكشي اللي كاين في مرجان وفي les grandes surfaces. كاين هاد ال haut-parleur هذا ال WS 930، فيه la connexion sans fil، كيجي ب double micro. بالنسبة للخرجات هاد كاين مزيان الخرجات، فيه la connexion كتمشي قلنا حتى 10 مترو، اللي فيه ال USB، فيه البلوتوث 5.3، ال wifi، ال AUX، ال fréquence من 50 هرتز حتى 20 جيجا هرتز، حتى 20 كيلو هرتز. la batterie ديالو فيها 1800 ملي امبير. صراحة هذا هو le point faible ديالو، كانت تكون شي 3000 4000 ملي امبير باش l'autonomie يطلع شي شويه. لاحظتوا هنايا l'autonomie يلاه ساعتين حتى 8 سوايع ديال الاستعمال، ولكن تيبقى مزيان حيت الثمن ديالو غير 180 درهم. كاين هاد l'onduleur هذا فيه 4 ports USB، la puissance ديالو 1500 واط. بالنسبة لهذا ديال السياره، كيخدم ب 12 فولت و 24 فولت، كيعطينا 220 فولت في la tension de sortie، charge rapide. تقدر تستعمل الاجهزة ديالك المنزلية تخدمها في السيارة بهذا الجهاز هذا اللي رخيص شي شويه، الثمن ديالو 140 درهم. كاين les onduleurs تيوصلوا حتى ل 500 600 درهم، و la puissance ديالهم يلاه حدها 400 500 واط. كاين هذا ال sac هذا، الثمن ديالو 120 درهم. كاين هذا ال sac هذا ربما ديال العيالات، الثمن ديالو 10 درهم. كاين هاد la lampe هادي ديال ال camping، réglable avec bouton rotatif، distance maximale حيت كتحكم به à distance 18 متر، كيخدم ال solaire، charge USB، فيه les batteries 3، كيخدم 3 ديال الحجرات ديال 1.5 فولت AA، puissance ديالو 20 واط، l'autonomie 5 ديال السوايع. في الاخير عندنا هاد les ballons هادو، بالنسبة la taille 4 دايرة 23 درهم، وبالنسبة la taille 5 دايرة 39 درهم، 40 درهم. كتجي معها واحد l'aiguille، واحد البرة ديال.